محمد شادي ازيك؟ ازيك انت اخبارك ايه؟ والله يا اخي انا بحب دايما الحلقات معاك بتبقى حبيبي. خفيفه ولطيفه. ولكن يا احنا رب دايما. النهارده حلقتنا مختلفه شويه، يعني احنا إيه. مش هنتكلم بقى عن مجال السيارات بيشتغل ازاي، حلو. واحنا هنتكلم اكتر على سؤالين جولي من كذا حد، وهم بالتحديد الاوفر برايسنج او اللي هي الاسعار المتزايده اللي هي في السوق زياده عن اسعار الوكيل. اوكي. ودي طبعا مش في كل الاسواق، في اسواق معينه طبعا. ولكن في منطقتنا امم زي مصر بالتحديد يعني. مظبوط. والسؤال الثاني العربيات الصيني. حلو. دول اكتر يعني سؤالين جولي ان احنا نتكلم فيهم. طيب تمام نتكلم فيهم. تحب نبتدي بأني نقطة؟ انت ايه رايك؟ انت نفسك تتكلم في ايه؟ شكلك عايز تشتري عربيه. نبتدي بالعربيات الصيني. انا هنتكلم الاول على نقطة اللي هي العربيات الصيني زي ما انت بتقول. حلو مفيش أوكي. مشكله. وانا تصوري الشخصي، ولكن برضو انت من حقك انك تقول انت ايه رأيك فيه، ان هو سواء وكيل او ماركة هم بيتقسموا دايما لثلاث مستويات، اللي هو المستوى الممتاز او الف، وب اللي هو الجيد، وجيم اللي هو المقبول، خلينا نقول كده. وده بينطبق على الوكيل او على الماركة. لما نقول الوكيل هو من نسبة انتشاره، طريقة خدماته، تاني حاجة هو توافر قطع الغيار والكوادر اللي عنده ان هي جاية من شركات كبيرة ومدربة الخ. وتالت نقطة اللي هي في طريقة التقييم اللي هو من 3 مستويات، هو حتة تاريخه نفسه، تاريخ الوكيل. حلو. تمام. ومن ناحية الماركة بقى هنتكلم برضو اللي هي الماركات اللي هي القديمة. يعني مثلا لو بنتكلم على ماركات اللي هي الصيني بالتحديد، لان هو ناس كتير ما تعرفش ان الصين فعليا بتمثل 30% من اسواق العالم كله في مجال السيارات. فاحنا لو حطينا امريكا والصين بالتحديد جنب بعض، فاحنا بنتكلم على 30% و19% جنبها. مظبوط. فانت حوالي 50% من السوق العالمي هم في الدولتين دول بس. صح. ولذلك هو احنا ما كناش بنشوف الماركات الصيني، ولكن النهارده الماركات الصيني موجوده بقوه. هي دي حقيقة. وموضوع الماركات الصيني هي انتشرت مؤخرا عشان هم ابتدوا يوروا تغير فعلي في العربيات. يعني ايه تغير فعلي؟ يعني ابتدوا يحطوا تكنولوجيا جديدة في العربيات الناس ما كانتش شايفاها قبل كده، ما كانتش عارفاها. ابتدوا يلعبوا على حتة فعلا الزبون او الكاستمر عايز ايه. مع غلو الحياة ومع تضخم في بعض الدول، ابتدت الناس بتصرف فلوس في البنزين بمبالغ كبيرة. ابتدى مستوى الدخل حتى لو هو عالي ما بقاش مناسب للحياة اللي الناس عايشاها. فهم ابتدوا يلعبوا على الحاجات دي شوية. بقى يعملوا لك عربيات اللي هي الكهرباء، العربيات اللي هي البلاجن هايبريد، العربيات اللي هي الار اي في اللي هي رينج اكستندنج. ايوه الرينج اكستندد الكتريك فيكل. بقوا يعملوا الحاجات دي بلس ان هم ابتدوا يعملوا العربيات البترول اللي هي مواترها صغيرة، استهلاك الوقود بتاعها قليل، عشان برضو تبقى لسه في حدود العربيات الاقتصادية. وفي نفس الوقت تلاقي العربية فيها كل حاجة. اللي هو انت عايز ايه في العربية؟ عايز نافيجيشن موجود، عايز 360 درجة كاميرا موجودة، عايز لين كيب اسيست موجود، عايز بري كراش سيستم موجود. كل المواصفات او معظم المواصفات موجودة، بداية من العربيات اللي هي مواتير اللي هي البنزين العادية حتى لما بتطلع بالتكنولوجيا العالية. ومع ذلك ابتدوا برضو يلعبوا على حتة الزبون اللي معاه فلوس. قالك احنا برضو هنعمل لك عربية لاكجري، احنا هندي لك عربية الماتيريال والكواليتي من جوه جلد طبيعي، الداشبورد بتاعك هاي كواليتي كامز، عندك البانوراميك سان روف، عندك المساج سيتس، الكولينج سيتس، الهيت سيتس. عمل لك كل حاجة موجودة في العربيات اللاكجري. عمل لك الاوتو بايلوت كارز، عمل لك كل حاجة. فهم بصراحة عرفوا يقسموا الزبون صح. عشان كده هم they are dominating the market أو they are invading the market. بص يا محمد، أنا ألخصها في نقطتين. م. هي نقطة
ان هم شافوا المواصفات اللي هي اللي مطلوبه في الاسواق، وازاي يبقوا متقدمين عن اي منافسين من الدول اللي هي اللي كانت بتقود في المجال ده. وانا بتكلم هنا من ناحيه المواصفات ومن ناحيه الجوده، لان هي النقطه الثانيه هي الجوده. مظبوط. الجوده هم حققوا فيها، واحنا اصلا في شهر الجوده كمان كانت اخر حلقه مع شادي الصفتي، مم. هي كانت على الجوده بالتحديد. مم. ولان هو شادي كان ماسك مصنع جنرال موتورز في الصين زمان، فهم حققوا نجاحات كتيره جدا في طريقه الثقافه بتاعتهم في ثقافه الجوده، مم. وعملوا شغل كويس قوي في حته كمان ازاي زي ما انت قلت كده بالظبط ان هم يشتغلوا على المواصفات. ولكن نيجي لاصل السؤال، مم. الزبون لما يجي يصمم في العربيات الصيني، انا هرجع تاني لرؤيتي انا الشخصيه، هي في حوالي 7 ماركات من غير ما نخش في التفاصيل، هم دايما اللي انا بشوفهم اللي هي الماركات اللي هي الممتازه او اعلى مبيعا او يعني كان ليها سابقه في الاعتماديه في الصين وهكذا. يجي بعد كده برضو في حوالي 5 ل 7 ماركات تانيين برضو صينيين، دول اللي هم المستوى المتوسط منهم، شركات عندها تكنولوجيا عاليه جدا مؤخرا. وهنا لما بقول تكنولوجيا عاليه، يعني انا بالنسبه لي مثلا من الحاجات الشاذه اللي تطلع بره الحته بتاعه التاريخ او ان هي يبقى عندها سابقه، هي انت بتتكلم مثلا زي تسلا، زي نيو اللي هي الصينيه. لان دول بالذات الماركتين دول هم بصراحه يطلعوا بره المنافسه شويه، لان هم دخلوا بتكنولوجيا عاليه قوي وداخلين في حته يعني معينه في السوق. وحتى اكسيد برضو انا بالنسبه لي تندرج تحت نفس المعادله، لان هي بتتكلم في زبون اللي هو زي زبون البي ام دبليو والمرسيدس، كواليتي. هي بتلعب على الكواليتي واللاكجري، وبتقدم تكنولوجيا مش موجوده قبل كده. مظبوط. فالنهارده ما اقدرش ادخلهم ضمن التصنيف اللي هو ممتاز وجيد ومقبول، مظبوط. ولكن انا بشوف هم دول العوامل الاساسيه اللي لازم الزبون لما بيجي يشتري يكون حاططها في باله، ازاي انا هاخد القرار بتاع الشراء. مش عشان ان هو يعني برضه، لان هو في زباين، حتى احنا زي ما كنا بنتكلم من شويه، في زباين ممكن يبقى هو ميزانيته محدوده، صح، بس لازم يبقى عارف هو هياخد ايه من المعادله دي. يعني لو هيروح للعربيه الصيني عشان الميزانيه، ومش بقول ان الحاجه الصيني سيئه، بالعكس خالص، هنرجع تاني نقول هو 30% من مبيعات العالم، بس هي الفكره يبقى عنده نسبه توقع، زي بالظبط اللي رايح يشتري عربيه صني، نيسان صني، ما يبقاش عنده نسبه توقع ان هو هيلاقي تكنولوجيا عاليه من العربيه. اكيد طبعا. هو لازم يبقى عنده نسبه التوقع، هاخد منها ايه، ابقى عارف ان انا لما اروح اتعامل مع الوكيل ده انا متوقع منه خدمته تبقى عامله ازاي. يعني ان هو مش هيقدم لي نفس المعامله مثلا، يعني مش برضو مش بتكلم على الماركات بالتحديد، ممكن جدا الوكيل اللي هو مقبول ده يكون عنده نسب خدمه متفاوته، وعشان كده هو متصنف مقبول، لكن هو مش سيء، وممكن يكون لسه بادئ، ممكن بالظبط كده وبيتطور. وده كتير على فكره، حتى من تاريخ الوكلاء دايما الوكيل ممكن يخش من عند حته مقبول او جيد ويعلى مع الزمن. دي حقيقه، وشفنا ده في وكلاء كتير، وحتى في ماركات كتير حسنت من طريقتها، لان هي دي بالنسبه لي بتندرج تحت الجوده. ازاي انا احسن جودتي في الخدمه، ازاي احسن جودتي في المنتج، صح كده؟ اكيد طبعا. واحنا لو قسمنا كاتيجوريز، في كاتيجوريز وكلاء معينه، في وكلاء هتلاقيهم بيعملوا سبورت للزبون بتاعهم، وبيعتبروه ان هو واحد من العيله بتاعتهم، فلازم ياخدوا بالهم منه ويحافظوا على الزبون ده انا بعتبره افضل وكيل. ان انت لما بتيجي بتعمل علاقه اسريه بينك وبين الزبون بتاعك، بصراحه انت عمال بتبني كالتشر في السوق، بتدي حاجه اسمها كونفيدنت، بتدي حاجه اسمها ثقه، لان العميل بتاعك نفسه يتكلم عنك. والله انا رحت المكان الفلاني واشتريت منهم عربيه، وبصراحه انا ما شفتش خدمه احسن من كده، وانا برشح لكم الكلام ده. فهي فكره الوكيل اللي هو التوب او الجيد او المقبول، هي النصيحه ان انت كوكيل لازم دايما تشتغل على الزبون، ازاي تضمه ليك ويبقى فرد من العيله عندك، وتاخد بالك منه لغايه ما يبيع عربيته او يبدلها. انت معاك حق. في وكلاء لا، اللي هو ايه، انا جبت عربيه وعايز ابيعها، ودي مشكله كبيره قوي. يعني انا
جبت عربيه وعايز ابيعها وهبيعها باي طريقه. وفي ناس بتضرب معاهم، في وكلاء بتضرب معاهم، بيجيبوا عربيه معينه فجاه بتبقى العربيه دي ترند وتتباع، وما يعملوش حسابهم ان هم في افتر سيلز، في قطع غيار، في الكلام ده كله، فيلاقوا نفسهم ستك ومش عارفين يتصرفوا مش عارفين ازاي، يتصرفوا فيها. وابتدوا يصرفوا اكتر على التطور عشان يخدم حجم الزباين اللي اشترى منهم. خلي بالك ان العامل الاساسي هنا هو ازاي انا كوكيل او واحد حتى داخل، في نماذج كتير حتى من رجال الاعمال او تجار بيكونوا عايزين يخشوا مجال السيارات. مم. انا بشوف دايما هو لازم المعادله اللي تبقى في دماغه، لان هو ده الفرق بين التاجر او الوكيل، قصدي تاجر رجل اعمال مم. لما يتحول لوكيل. مم. لما بيتحول لوكيل لازم عقليته تبقى ازاي ان انا احافظ على الزبون ده. وعلى فكره مفيش واحد بيخلص من عربيته او بيبقى عايز يخلص منها عشان تجربته الشرائيه، هي بتبقى تجربته مع خدمات ما بعد البيع. دي حقيقة، لان دي اهم حاجة. يعني انا بحكم شغلي انا ماسك سيلز وافتر سيلز، يعني انا دايما بفضل ان انا اروح للزبون بتاع الافتر سيلز، اسلم عليه، اتعرف عليه، ايه الاخبار، اخبار الصيانة عندنا ايه. دي حاجة مهمة. ليه؟ عشان هو عنده مشكلة احلها له وهو موجود، واقدر اتصرف فيها واساعده. التاجر اللي هو تحول الى وكيل ما ينفعش يشتغل لوحده، لازم يجيب ناس، حاجة اسمها automotive oriented people. اللي هي العقليه بتاعه الناس الخبره في المجال مع الوكلاء سابقين، دي حقيقة او كانوا شغالين في وكاله سابقه، فهو بينقل له الخبره دي. بالظبط. ليه؟ لان هو لو تدخل في الشغل بنفسه دايما هيتدخل بالعقلية التجارية، والعقلية التجارية دايما بتيجي على حق الزبون وحق حتى الناس الموظفين اللي شغالين معاه. انا لو تاجر انا هدور على ايه؟ على اقصى مكسب. لكن لو انا ماليش دعوه بالبيزنس وانا تاجر وحاطط ناس اوتوموتيف، هيقول لي المكسب بتاعك هيقل شويه بس الكاستمر بيز بتاعك هيعلى، يعني عدد الزباين بتاعك هيزيد. وكل ده ما يزيد واللويالتي او الناس تبقى ليها ولاء للبراند بتاعك، المكسب هيزيد مع الوقت، لان انت بتوسع قاعده الزباين بتاعتك. ودي لازم الناس تفكر فيها. لو انت تاجر وعايز تعمل وكالة عربيات، هات حد يمسكها لك. انا هاخد من الحته دي بقى لان هو ده اللي هينقلنا للسؤال التاني. احنا كده جاوبنا على السؤال الاولاني، ولكن هناخد من حته التاجر، لان هنا هنبدا نروح للمقوله اللي هي او الناس متخيلاه على ان هو اللي بيبوظ او اللي بيعمل الاوفر برايسنج او المغالاه في الاسعار عن السعر الرسمي لاي سياره في اي سوق، مش في المنطقه هنا بس ولكن حتى عالميا. الناس دايما بتجيبها على التجار، ولكن انا بشوف ان هو التاجر جزء من سلسله امداد بتضم المصنع والوكيل والتجار، وفي الاخر خالص في اخر السلسله دي الزبون. مظبوط. من اول المصنع بيورد لكل بلد اللي الوكيل بيطلبه. مظبوط. المفترض طبعا العدد اللي بيطلب او الكميه اللي بتطلب بتبقى على حسب الوكيل هيقدر يستوعب الكميه دي او لا، وكمان في عوامل تانية بتبقى ساعات خارجه عن اراده الوكيل، يعني مش في ايديه، زي مثلا تغير العمله مثلا زي ما حصل في مصر. فساعتها الوكلاء ما كانتش قادره تتحكم في انها تزود الرقم، فده اللي عطش السوق وعمل الشورتج او اللي هو ايه، حته ان يبقى في فرق كبير بين العرض والطلب. والعربيات اللي وقفت في المينا ما هي ما عرفوش يدخلوها. بالظبط. نيجي للجزء الثالث وهو التجار. خلينا نتكلم بس بكل امانه ان دايما الوكيل بيلجأ للتجار لما بيحب يزود نسبه المبيعات بتاعته او يخلق دوره ماليه سريعه. مظبوط. وعاده ده بيحصل بنسب متفاوته، تبقى على حسب الماركه وعلى حسب السوق، الماركه دي فين معروفه ولا لا، وعلى حسب هو يقدر ينتشر اكتر ولا لا. لان دايما التاجر بيوفر اللي الوكيل ما يقدرش يعمله، هو نسبه الانتشار في محافظات مختلفه ومتراميه. دي حقيقه، وبحكم دايره علاقاته، ودي حقيقه. يعني في ناس ما بتحبش تشتري من الوكيل، زبون ما بيحبش يروح وانا الوكيل. العكس، انا مثلا بحب اشتري من الوكيل، ولكن ساعات تروح عند الوكيل ما تلاقيش العربيه، تلاقيها عند التاجر. صح. وخلينا نكون متفقين على مبدأ مهم جدا، ان هو دايما السعر اللي بيدور في السوق هو عرض وطلب. طبعا. وبالتالي لما العربيه يبقى عليها طلب عالي قوي
النسبه بتاعت التوريد او الموجود منها او المعروض منها قليل، وبالتالي السعر بيزيد، وهو ده اللي بيعمل الفجوه الكبيره دي. اكيد صح كده؟ صح. فانا مش بشوف ان هو في اقدر ارمي اللوم على الوكيل بس، او اقدر ارمي اللوم على التاجر بس، او على المصنع. هي بيبقى طريقه التعاون بين سلسله الامداد دي اللي احنا زي ما قلنا مصانع، وكلاء، تجار، وبالتالي نقدر نظبط السعر ده. انما انا بشوف في ظلم لما باجي اقول اصل الدوله لازم هي اللي تحكم السعر. هو الحكم مش في ايد الدوله. لا هو يعني هي ملهاش علاقة بالدولة قوي، لسبب السعر بيتحدد من الوكيل للدولة، بيقول لهم احنا جايبين العربية دي ودي لستة اسعار العربية او العربيات بشكل عام. اللي بيحصل فعلا لما الناس بتكون عايزة العربية دي ويكون عليها اقبال كبير وفعلا بتخلص من عند الوكيل، فبيفضل شوية ستوك موجود في عند الموزع بتاع الوكيل. فهو لما يعرف، اول ما بيعرف ان الوكيل ما عندوش العربية دي، بيبتدي ايه؟ يزود شوية في الاسعار. المشكلة ان الموزع او المعارض كلهم عارفين بعض. ما هي الناس بتبقاش عارفه انها زي ما احنا بنقول كده بالبلدي اوضه وصاله. بالظبط. فانت لو رحت لاول واحد لقيت عنده العربيه ومستعد تدفع الاوفر برايس، هتدفعه وتشتري، عشان لو رحت هناك ورجعت لها هتلاقي العربيه هنا ولا العربيه هنا. خلينا نكون واقعيين. لا وساعات بيزودوا، تلاقي واحد زود عليك وبيرجعك للاولاني ويسموا مع بعض. بتحصل وبتحصل. الوكيل دوره ايه هنا؟ يعني انا كوكيل مثلا عشان احد من الظاهره دي، لو هو موزع ليا يبقى انا هقلل منه الشير، قلل منه الكوتا او اللي هي العدد اللي انت بتورده له. دي حقيقه. ليه هعمل كده؟ والله انت استغليت موقف ان انا ما عنديش عربيات، فانت رفعت السعر بشكل مش مفروض ترفعه من غير ما ترجع لي، فعشان كده انا هقلل الكوتا اللي جايه لك، او حتى هعملها بشكل اللي هو والله انا ما جاليش ستوك كتير وانا ملتزم بستوك ليا كوكيل وليك ستوك، فبقلل الكميه. ده هيحاول يقلل من موضوع قصه الاوفر برايس. بس هي الفكره التاجر اللي بيعمل اوفر برايس، انت اوريدي كسبان في العربيه، ليه تزود المكسب اكتر على الناس؟ برضو هرجع تاني، ما انت لو تاجر وموزع وبتبيع عربيه وبتكسب فيها اوفر برايس، انت ما عندكش التارجت ان انت في المستقبل تكبر وتبقى وكيل، لان انت برضو بتقلل ثقه الناس فيك. ده حقيقي. دايما ابني لنفسك قاعده من الزباين، انا هروح للموزع الفلاني ده بيديني بنفس سعر الوكيل او ازيد حاجه بسيطه، مش مشكله، لكن انت ابني ثقه. دايما اعمل ريليشن شيب، اعمل علاقه مع الزبون، خلي ليك زبون. لان الفوكس، انا شايف قصه العربيات كلها بصراحه لازم دايما اللي في النص والفوكس دايما هو الكاستمر. ده اهم عضو في المنظومه كلها، لان من غيره لا انت هتبيع ولا هتجيب عربيات ولا المصانع هتصنع عربيات. انت عارف ان اتصور ممكن ايه الحل؟ يعني انا وانت قاعد بتتكلم انا قاعد اشوف طب هي الحكومات ممكن تعمل ايه، او اللي هي الجهات اللي بتبقى في كل دولة اللي بتراقب. اعتقد الحاجة الوحيدة اللي ممكن يعملوها ان لما يخشوا يتكلموا مع الوكيل يشوفوا هو باع نسبة قد ايه مباشر من معارضه وبعدين الموزعين. لان هو مثلا لو هنتكلم على الماركات اللي هي الكبيرة زي البي ام دبليو او مرسيدس، هتلاقيهم ان هو بنسبة 95% بيبيع من معارضه هو. مظبوط. هتيجي للماركات اللي هي المرسيدس، لا البي ام دبليو ممكن. المرسيدس بتبقى عنده نسبة اقل ولا اعلى؟ النسبة الموزعين عنده عالية شوية، بس برضو بتتفاوت من بلد للتاني. انا لو هتكلم عن مصر، في مصر نسبة الموزعين اعلى شوية، لانه عندهم موديلات عليها طلب كتير قوي هناك في مصر ودايما مش متوفرة عندهم. يعني هي بتبقى النسبة اعلى طبعا في الماركات اللي هي الكبيرة، ده القصد منها. نيجي للماركات اللي هي بقى عندها اعداد كبيرة، تلاقي نسبة الموزعين بتاخد كوتا اكبر، بتاخد حوالي من 30 ل 40% من اللي هو بيبيعه الاجمالي. لو الجهات اللي هي الرسمية اتكلمت مع الوكلاء وعرفت الكوتا دي ايه فعليا، هنا اعتقد هي دي النقطة اللي هي ممكن يبقى فيها رقابة بالتعاون مع الوكلاء. هي ده اكتر اللي هي النقطة اللي يقدروا فعليا يبقى فيها تعاون ويقدروا يظبطوا الاسعار في الاسواق. والله صح؟ انا
موضوع الجهات الرسميه انت يعني هتحمل عليها حاجات غير اللي هي متحملاه دلوقتي، وهيخشوا في تفاصيل زياده قوي. انا رايي يعني انا لو انا عايز اتحكم في حاجه زي كده، هي لازم دايما تيجي عن طريق الوكيل نفسه. لو انا ببيع عربيات موديلات كتير، وفي موديل معين عليه طلب اكتر، والموزع او التاجر عايز ياخده مني، انا هديله موديلات ما عليهاش طلب عندي. زي ما هتبيع لي دي بيع لي دي. انت عارف ان هي في بعض الدول بتحصل العكس. لما تروح للتاجر، يعني انا اشتغلت فتره مثلا في العراق، كان اللي بتروح تاخده من التجار ارخص من الوكيل $1000 ساعات في العربيه. وكانت بتحصل هنا في الامارات، كانت بتحصل هنا معانا في الامارات لما كنت شغال قبل كده في الوكاله اللي قبل كده. كان معارض ارخص مني بخمسة وبستة، الستوك عندي متوفر بالظبط. وعندهم وعندهم متوفر برضو. بالظبط، بياخدوا خصم معين من التوكيل، بيضحي بالخصم عشان خاطر الزبون. بالظبط. ففي ناس بتعمل كده وفي ناس لا، بس انت الفكره عندك لما بتظهر عربيه فعلا عليها طلب، دي المشكله بتحصل لما الطلب بيزيد على عربيه معينه، على موديل بعينه، فتلاقي كله ضرب الاسعار. في وكلاء فتحت معارض باسامي تانية، ده حقيقه للاسف. وابتدت تبيع بسعر التاجر نفسه وبقتش تبيع من الوكيل مباشرة، مش تحت اسمها. فاتحين معارض بره، وابتدوا يوردوا عربياتهم للمعارض دي على اساس التجار بتشتري منهم، ويرجعوا يبيعوا بالاوفر برايس. هي الفكره ان هي بعد ما الهوجه دي خلصت، يعني النهارده الهوجه دي بنسبه كبيره خلصت. هنقول بنسبة 80 ل 90% خلصت، بنسبه كبيره خلصت. النهارده الوكلاء اللي كانوا فاتحين حاجات اللي هي باسامي تانية هيشتغل في ايه؟ ما هو شغله الاساسي ان هو كان وكيل. ابتدى ياخد توكيلات العربيات الصيني ويرميها عند الناس اللي هي الشركات اللي هو فتحها باسامي تانية، وابتدى يعمل اسامي جديده. يعني بقى يفتح توكيل صيني جديد ويجيب عربيه صيني، ويبقى هو الوكيل بتاعها مثلا في مصر او في اي دوله تانية. عشان كده احنا محظوظين ان الصيني هجم. احنا محظوظين جدا ان العربيات الصيني جت. ليه؟ ان هي خلت موضوع الاوفر برايس ده قتلته يقف. بقت الناس دلوقتي كلها بتحاول تبيع عربيتها مقابل العربية الصيني. معلش، انا هروح اشتري عربية سي مرسيدس مثلا، تمنها بالاماراتي هنقول مثلا 350,000، مقابلها نفس المواصفات في عربية صيني بتلتين السعر، بتلتين السعر تقريبا او نص السعر. انت موفر 200,000. لما تيجي تقارن مواصفات، الصيني يكسب. لما تيجي تقارن قوة عربية، في عربيات توصل 600 هورس باور. وخلي بالك من حاجة، ان هو موضوع التخوف اللي عند الناس، موضوع اللي هو اعادة البيع، هو انا اعتقد ان هو تخوف وقتي لزمن معين، يعني هيبقى لمدة 3-4 سنين بالكتير. وبعد ما العربيات الصيني دي هيبدأ تلف في السوق لفة ولفتين، اقصد دورة يعني، التخوف ده هيروح. هي دي المشكلة الوحيدة اللي بتواجه الصيني. ما انا بقول لك، هي بعد دورة او دورتين اخرها. يعني اعادة البيع هي اكبر مشكلة بتواجه الصيني. الناس كلها ما بتشتري العربية الصيني وترجع تبيعها تاني بتخسر فيها رقم محترم، خاصة لو انت هتبيعها في اول سنة استخدام. ما هي دي هتبقى صعبة قوي. فانت لو انت ناوي على عربية صيني، انت فكر في 3-4 سنين استخدام. صحيح. مع ان الدورة هنا مثلا في الامارات 3 سنين، في مصر اكتر، بتوصل ل10 سنين على حسب. عربية عشرة. ما انت اساسا بتبقى زعلان وانت تبيع عربيتك، اللي هو دي بقى لها معايا 12 سنة. فالفكرة ان انت حاول تكمل الدورة بتاعة استخدام العربية، علشان لما تيجي تبيعها تبقى انت فعلا بعتها بقيمة، يعني بقيمة تناقصية مماثلة لاستخدامك ليها. يعني انت استخدمتها بيها زي ما بقول. خلي بالك ان هو ناس كتير متبقاش فاهمة ان دورة امتلاك سيارة حتى عند مصانع السيارات بقت هي دلوقتي 5 سنين. ولما هي بتلف ال5 سنين، هو بيعتبرك زبون اللي هو إعادة البيع. يعني انت اشتريتها مستعملة، فهو بيرميها اكتر على خدمات تانية بعد ما يكون، لان هو بيبقى فايق للمنتجات الجديدة. عشان كده انت بعد 5 سنين بتلاقي الصيانة زادت، قطع الغيار
قلت شويه. يعني هي بيبقى خلاص بدات تترمي عند بقى اللي هم اللي بيصلحوا بره، او اللي هي مراكز خدمه معتمده او الى اخره. وحتى قطع الغيار بتبدا تلاقي توافر ليها من المصنعين الرئيسيين لقطعه الغيار دي بالظبط. وهكذا. انا شايف ان هي دي اخر حاجه نقدر نختم بيها يعني ان احنا نكون وضحنا حته الاوفر برايسنج او الاسعار اللي هي خاضعه للعرض والطلب والعربات الصين. صح كده؟ صح تمام. شرفتني يا محمد. شكرا يا شادي واشكرك جدا. ويعني ان شاء الله الحلقات الجايه تبقى حلوه كمان، ونشوف لو في حد عنده اسئله تانية. انا معلش يعني تعبينك معانا. لا مفيش مشكله خالص، اي وقت. شكرا جدا. شكرا. ميرسي.